مرحبا. أنا يمان من Community of Babel، وبهذا الفيديو راح أحكي شوي عن تعلم اللغة. أول وأهم شيء لازم نعرفه عن تعلم أي لغة، يعني مو شرط اللغة العربية، أي لغة، إنه ما في طريقة محددة مناسبة للكل بتعلم لغة جديدة. يعني في ناس بتعطي قواعد محددة لحتى الطلاب كلها تمشي عليها وتطبقها لحتى يتعلموا. بس الدراسات بتقول إنه كل إنسان أو كل شخص بيكون في عنده طريقة معينة مناسبة لإله، بيتعلم فيها بطريقة فعالة أكتر وطريقة بتكون أسرع. يعني مثلا في ناس بتحب تتعلم سماعيا، بيحبوا يسمعوا كتير، وسماعيا المعلومة بترسخ بذهنهم أكتر. في ناس لا بتحب تكتب، إذا ما كتبت مثلا بإيدها ممكن تنسى. في ناس بتحب تقرأ، بتكون استيعاب المعلومة عندها نظري أكتر. في ناس بتحب تدمج بين طريقتين، يعني مثلا بتحب تشوف فيديوهات، بتحب تشوف نظريا وتسمع لحتى المعلومة تستوعبها أكتر. ف يعني بالأخير كل شخص له طريقة مناسبة أكتر من تانية. فلازم أنت تكون بتعرف أي طريقة هي مناسبة أكتر للشيء بالنسبة لإلك. بس طبعا بالأخير في قوانين أو في خطوط عريضة لازم كل الطلاب يتبعوها لحتى يتعلموا لغة جديدة. طبعا هي الخطوط العريضة بتتضمن أكتر من شيء. أول شيء في عنا الهدف. لازم كل طالب يكون عنده هدف من تعلم اللغة. طبعا رح نحكي بفيديوهات تانية بتفصيل عن كل جزء من هاي الأجزاء. فأول شيء عنا الهدف. لازم يكون عندك الهدف اللي هو بيمثل لك الدافع لحتى تتعلم اللغة. فلازم يكون الهدف محدد، هو اللي بالأخير يواجهك ويعطيك الدافع لحتى تعرف أنت كيف لازم تمشي بتعلم اللغة. تاني شيء لازم يكون في عنا صبر. من أهم الشغلات بتعلم اللغة جديدة أو أي مهارة جديدة لازم يكون في عندك صبر، لأنه تعلم لغة جديدة ممكن ياخد وقت كتير طويل لحتى تتعلمها، خاصة يعني لو الشخص بدأ بالتعلم بسن كبير. طبعا الأطفال معروف إنه هن بيتعلموا أسرع، بس كل ما واحد كبر بالعمر فتعلم اللغة بياخد منه وقت أكتر. فلهيك لازم الصبر يكون موجود عند أي حدا حابب يتعلم لغة. كمان في عنا الالتزام أو ممكن نقول عنه كمان الجدية. لازم الواحد يلتزم بخطوات التعلم، يعني بعد ما حط الهدف يلتزم بالخطوات اللي حطها لحتى يوصل لهذا الهدف، ويكون عنده نوعا ما من الجدية بالتعلم لحتى يوصل لهدفه. لأنه لو كان مستهتر فبعمره الواحد ما راح يوصل للأهداف اللي هو حطها. فطبعا عنا الالتزام والجدية من أهم الشغلات اللي لازم نراعيها ونحن عم نتعلم. في عنا كمان
موضوع كتير مهم اللي هو الاستمرارية. طبعا أي مهارة أو أي لغة نحن بنتعلمها لازم يكون في عنا استمرارية، لازم نضل نعملها طول الوقت لحتى آه، ما نضيع على حالنا التعب اللي تعبناه. لأنه أي مهارة أو أي لغة تعلمناها أو أي كلمات تعلمناها لو عدى وقت طويل من غير ما نستخدمها فراح ننساها وننسى استخداماتها. فلازم يكون في استمرارية بالتعلم، حتى لو صار في ظروف مثلا وانقطعنا فترة عن اللغة لازم نرجع بسرعة أول ما نقدر نرجع نمارس اللغة. طبعا لو طبقنا كل هالشغلات راح نلاقي في نتائج، والنتائج هي مهمة كتير لحتى تعطينا المحفز لحتى نكمل بالتعلم. يعني مثلا لو عملنا اختبار سريع أو حتى شفنا نتائج بشكل عام، يعني مثلا عم نتفرج على فيلم وسمعنا كلمة وعرفنا ترجمتها من غير ما يكون في ترجمة للفيلم، فهالنتائج الإيجابية رح تعطينا محفز لحتى نكمل بتعلم اللغة. بالأخير يعني حابب أقول إنه ما في طريقة محددة، بس أهم الشيء نمشي على هالخطوط العريضة وبعدين على أساسها نفصل الطريقة اللي هي بتكون مناسبة لنا. رح أشوفكم بفيديوهات تانية نحكي بتفاصيل أكتر عن كل جزء من الأجزاء اللي حكينا عنها.